غنعطيك كيفاش توجد ال soutenance ديالك من الاول حتى الاخر. مرحلة التحضير. نهار soutenance خاصنا واحد ال présentation اللي ما يكونش فيه الاطناب، بدون اطاله. البحث ديالك عطي فقط المختصر المفيد واهم النقط الاساسية اللي جات فيه، وهذا الشيء اكيد بالاعتماد على الصور، الفيديوهات والمبيانات باش تعززوا من ال présentation ديالكم. وحاول تدرب على القاء ال présentation ديالك في 10 ديال الدقائق فقط. مرحلة الهندام. داك النهار هو نهار مميز، هادشي علاش خاصك تلبس شي حاجة اللي تكون مميزه. لبس شي حاجة classe وانيقه، ماشي ضروري تكون شي حاجة اللي واو، غير تكون بسيطة ولكن تبين انه راه عندك soutenance. مرحلة التقديم. قبل من ال présentation امام اللجنة ضروري ما تدرب عليه في الدار. هضر بثقه، هضر بوضوح، ما تبقاش تقرا من ال slide بزاف. ارتجل شي شويه، بين بلي راك فاهم اشنو كاين في البحث ديالك، واكيد اي سؤال جاك حاول تجاوب عليه بذكاء. واي عرض واي بحث لا يخلو من الانتقادات، فاي انتقاد جاك حاول تقبله بصدر رحب. مرحلة الاحتياط. دي معك نسخه من البحث ديالك، زائد تكون نسخه منه في USB، تكون كذلك في سيدي حيت ممكن يطلبوها منك. وإلا ساليتي الفيديو واستفدتي دير ليه حفظ حيت غادي ينفعك بزاف. وما تنساوش ديروا abonner la page B&S لانها غتعاونكم. خليو شي commentaire و like زوينة بحالكم وبارطاجيو مع اي واحد يقدر ينفعو.